السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرة اختي؟ بخير، امورك مزيان، هانيه مهنية، في امان الله. وليداتك معز عليك؟ الحمد لله. غبرت تتبدل ليا الصوت ديالي، محال واش تعرفيني اختي. ايوا لاول مرة كتشوفي الفيديو ديالي مع كوثر اختي، كوثر وتنظيم البيت. جوج وليدات، ام لي جوج وليدات. مرحبا بك اختي، مرحبا والف مرحبا، ومرحبا باللي جا وجايب معاه. لا كانت اختي شي صاحبتك ولا شي بنت خالتك ولا بنت عمتك، partager اختي القناة ديالي معاها باش تكبر هكا ال famille اختي، وتكبر العائلة، ونلقاو كل مدينة اختي فيها الحباب وفيها الصحابات وفيها الجيران. ايوا المهم اختي بديت لكم بهذا الشرجم المغبر المسخ اختي. السكنة على الشارع زوينة، مفوهه ومشمشه ومبرده وفروجيه، الغادي كتشوفيه والجاي كتشوفيه، ولكن في نفس الوقت اختي راها الغبرة كل صباح كنلقى هكا الغبرة. سمحوا لي ال message كيجي، كل صباح كنلقاها فحال هكا. عرفتي نافعني غير لا نجيت كنمسح ونرمي، نمسح ونرمي، وباغاش ندير شي نهار ونحيد هاد الفدريش، حيت ما دايراش مولات الدار هكا الالومنيوم وداكشي. بغيت شي نهار ندير ليه هكا، نخصص ليه نهار ونحيد اختي الفدريش ونغسلهم مزيان قبل ما تجي الشتا، حيت الا جات الشتا انا جيت هكا ما عرفتش كي كيقولوا لها فرصاده ولا ما عرف وجه هكا، كتصب الشتا كتدخل ليا نيشان، يعني ديك الغبرة كلها اللي في داك الفدريش غادي تدخل ليا هكا للبيوت. وانا الدار كلها عندي سراجم، يعني اللي عندي شرجم في الصاله، شرجم في بيت ولادي، شرجم في بيت النعاس، شرجم في كوزينه، كلشي الغبرة غادي يدخل ليا. قلت شي نهار نحيد هكا داك الفدريش ونغسلو هكا في الدوش، نكرمو مزيان تتهبط منو هذيك الغبرة، ونغطي هكا الشبيك اللي كاين اختي من برا ديال عرفتي والله يا البنات الا عيانه ومريضه ما شكيت عليكم، الله يشافيني ويشافي جميع المرضى المسلمين. وعاد زيد المهم الشكوى الله سبحانه وتعالى بلا ما نشكي عليكم. ايوا صافي اختي بديت لكم بالبيت ولدي، جمعتو هكا، قال لك عمرو محبة ونهار حبه طاح في البير. عرفتوا يا البنات ولدي واقيلا الا سمع هذا الفيديو غيقول لي ماما مسحيه مسحيه ماما الفيديو. عرفتوا يا البنات هو كان حيد ليها، هو محيد les couches زعما هكا بنهار، راه كبير تبارك الله، راه عنده 4 سنين وزيادة، ولكن بالليل كنديروا ليه مرة. ايوا صافي راه شهرين هادي ولا اكثر وانا محيداه ليه ديال الليل. ايوا جيتي تا اليوم اللي ما درت لك لا les couches لا حتى شي حاجة، سبحان الله كنديروا ليه كيصبح ناشف. والله يا البنات الا كندير ليه les couches كتصبح ناشفة. ايوا اليوم ملي حيدتو ليه الخبار في راسكم قال لك لا بانت المعنى لا فائدة في التكرار. او صافي حيدتها من تما، وحيت ما فيها حتى شي حاجة، ديك المنطقة نقية يلا مصبنا، راكم عارفين غير الريحة وصافي. وصافي من تما درتها في البانيو، كبيت عليها التيد رقدتها، يعني غادي نجي واخا ندوزها غير بيديا غتكون نقية، غيتحيد منها دغيا الريحة. والمنطقة اللي كيتغطى بها علقتها هكا في الشرجم. هادشي اللي باش كيعجبني انايا السكنة هكا على الشارع ولا على الزنقة ولا اي حاجة كترميها هكا في الشرجم دغيا كتشمش ودغيا كتبرد وكتهوى اختي، الهوا راه شي حاجة. وصافي ها نتوما كما كتشوفوا ما جيت فين نطيب الغدا ولا شي حاجة، دغيا لويتها هكا بين يديا وحطيتها فوق الكرسي، شللتها وحطيتها هكا فوق الكرسي كتسقطر. اختي الحاجة راه خصك ديريها بيه، الا ما درتيهاش بيه بقات تما مع حنايا شوية. مهم وصافي اختي هنا جيت غادي نرد عديسه، درت العدس مطيشه القزبر شوية خيزو، ما كانتش عندي البطاطا، انا كندير حتى البطاطا في العدس. المهم ضروري من البصله المطيشه خيزو بطاطا القزبر الثومه والبصله، ما عرفت واش قلت البصله ولا لا ضروري اختي هذا العدس كنديرو فيه كلشي، ماشي زعما غير العدس والماء والزغاريت، راه كاين اللي كيدير غير العدس والملحه والبزار صافي وكينوض نايض. لا اختي العدس خاصو بقوامو باش حتى هو يجي بنين. وصافي العطريه الملحة الابزار شوية سكينجبير شوية الخرقوم شوية التحميره، وانا زدت هنايا القزبر حبوب. هي كنزيدو هكا كتعجبني اللذة ديالو، اصلا هو راه فيه منافع زوينة هذا القزبر حبوب. وصافي شوية الزيت وغادي نرد كلشي اختي تشحر. شتي اختي غادي نرد كلشي هكا يتشحر ليا اختي. شوفي ضروري الا بغيتو العدس يجيكم بنين خليه شوية كيتقلى فحال الدجاج، فحال كان الدجاج هكا في المريقه ولا هادي، ضروري ما غيجيكم الصوت ديالي مبدل البنات. ولكن راه انا هي انا اختي، راه كوثر هي اللي معاكم. والله الا توحشتكم وحق الله، وما كرهتش نبقى نحط يوميا، ولكن الجهد الى جهد الله، غير قبلوا عليا اختي وما تنساونيش من اللايكات. وصافي اختي هنايا ملي درت العدس كيطيب جيت نجبد هاد الحوته، قلت زعما غادي نلقاها زعما دغيا غادي، حيت درتها لتحت في الثلاجة هبطتها من الفريغو الساعة والو، حلفات لا بغات تطلق، قالت لي طلقي انتي نطلق انا، ودرت منها بناقص. صافي درت غير هكا غير العديسه، وش ما صورتش معاكم في الصراحة، درت غير العدس وشوية شلاضه وخبيز وصافي. وصافي اختي هنايا تا نعست، عرقتها نعاس وفقت ودورت هكا الماكينة ونشرت. كنشر البنات كما قلت لكم في الفيديو اللي كنت عاوتاني صبنت فيه، انا كنشر غير في الشراجم، دايرة فيها هكا، داير ليا مصايب ليا راجلي حبوله، كنشر هكا غير في الشرجم قريب ليا، ولا نشفات شي بياسه كنحيدها ونعاود نشر واحدة اخرى، حيت السطح بعيد عليا، انا ساكنة في ال premier ولا جيت نطلع للسطح راه quatrième، وانا عندي وليداتي صغار، يعني الصابون عندي يقدر صباح وعشية. وهنا البنات غادي نشارك معكم هاد المخاد اللي خديتهم من البال. بصراحة هاد المقطع ما عرفتش واش نقول فيه السلام حيت ما عرفتش كيفاش غادي ندخلو في الفيديو. المهم قلت غادي نصورو هكا بالصوت احسن من انني نمونطيه. المهم هاد المخاد خديتهم ب10 دراهم المخدة من البال، يعني ديال برا. ها نتوما راه فيهم هادو اللي كيكونوا لداخل، ما عرفتش كيقولوا لهم كل واحد المزاود ولا المهم كل واحد اش تيقول لهم. عرفتوا يا البنات الجودة ديالهم فنين و qualité ديالهم زوينة. غير سمحوا لي على الصوت راه انا كنت عيانه شوية. هادو ما فيهمش السلسلة، انا عاد غادي ندير لهم السلسلة ديالهم، ماشي مشكل، انا شريت كلشي باش نقادهم. هذا الغشا الاولاني اللي كيكون لداخل، عرفتوا يا البنات راه غليظ والثوب ديالو زوين. شوف هذا الا بغيتي تاخديه في جديد والله ما تلقاه ب10 دراهم. هذا الاول راهم قد هذا الثاني، هذا خوه كيشبه لهذا، هذا كيشبه لهذا. هانتوما هذا الثاني كما قلت لكم راه خاسرة اليوم غير السلسلة. انا شريت السلاسل غادي نصايبهم، غنديهم عند الخياطة وغنقاد هادشي كله هو غادي نقادو. هذا الثاني غندير كل واحد الناموسيه ديال ولادي، واخا الصغيور الصراحة باقا ما عندوش الناموسيه، يعني باقي كينعس حدايا. المهم انا غادي من بعد ان شاء الله وغادي نشري ليه دي. هذا الثالث واخا ما كيشبهش ليهم ولكن راه نفس الجودة، حتى هو غادي ندير ليه السلسلة ديالو. شفتوه دابا هادو غادي نديرهم هما اللي غادي يعمروا باللاواط. شفتوا البنات هادو غادي هما اللي غادي نعمرهم هنايا باللاواط. ايوا اختي ها هما هادو اللي حمقوني، فنين زوينين. والحاجة الزوينة فيهم هي انني غندير نربح كل مخده فيها جوج المخدات. ها انت اختي دابا هي راه coussin كبير، ها نتوما شفتوه، ها انت هذا هو الطول ديالها طويل، شوفوا راه قد يدي، ها نتوما وواصل حتى لكتفي من الجهة الاخرى. ها نتوما راه طويل وجاية فيه السلسلة، يعني الا بغيتي تخليه هكا تعمريه باللاواط وتخليه، شفتوه جاية فيه السلسلة تخشي فيه هكا جوج مخدات. ولكن انا ما عندي ما غادي ندير به بحال هكا، ما غاديش ينفعني، غادي نشدو غادي نطويه. نتمنى نكون وصلت لكم المعلومة. غادي نطويه فحال هكا وغادي ندير ليه السلسلة، يعني الخياطة غادي تصايب ليا كلشي، ومن بعد غادي نشارك معكم كيفاش ولاو. ضروري ما غادي نوريكم النتيجة اختي، ضروري من الحيال غادي نسدها بحال نقسمها بحال هكا، وغندير سلسلة في هذه وسلسلة في هذه، غتعطيني جوج المخدات فحال. هادو غادي نديرهم في ناموسيتي انا حيت جاو كاريين. شفتوها البنات، هذه غادي نديرها في ناموسيتي انا، غيعطيوني جوج ديال المخدات، يعني 10 دراهم ربحت بها جوج ديال المخدات. هذه المخدة الاولى. هاد الثانية البنات اللي اللون ديالها فن كيحمق، لون ترابي زوين، حتى هي coussin كبير، شفتوه هانتوما كبير، عرفتو راه كبر من اللي كيبان في التليفون، شفتوه كبير، وتا هو فيه السلسلة ديالو، ما عرفتش واش فيه السلسلة وما تحشمينيش، حيت والله الا ملي شريتهم البنات ما عاود تقلبتهم. ها نتوما حتى هو راه فيه السلسلة، شفتوه. حتى هو راه فيه السلسلة. غادي نشدو وغادي نقسمو هكا على جوج، وحتى هو غادي يعطيني جوج ديال المخدات. فهمتوني؟ عرفتي اللون ديالو كيحمق. الثوب شوفوا البنات زوين، حتى هو غادي نقسمو على جوج. والحاجة الزوينة البنات هي انه هذا ملي غادي نقسمو على جوج جاني قد هذا، لا في الطول ولا في العرض. يعني منين غادي نعمر هذه اللي كدار من الداخل، نتمنى نكون وصلت لكم المعلومة كما هي. هذه اللي غادي نعمرها باللاواط وغادي نديرها من الداخل، نبدل الغشيان جاتني قد هادو. هانتوما دابا هذه هي، هذه غادي تعمر، هذه ملي غتقسم على جوج غتجي فحال هكا. شفتوا جاتني في الطول وفي العرض. اختي راه انا ذكية، راه خاصني غير الفلوس. يا اختي راه انا شطايريه، حتى نتوما خصكم تعلموا هاد الشطارة اختي، ماشي بالضرورة تشري الحاجة واجدة. شفتوا ها هي هادي 10 دراهم غتعطيني جوج الخديات. وعرفتوا البنات ملي سيتها فوق الناموسيه ديال ولدي جات فنه، جات غزاله، وهو عجباتو هكا صغير رقيقه، زعما ماشي ديك المخدة العريضة اللي كتشد اكثر من نص في الناموسيه، فيه الجهد ديال الراس. فهمتوني؟ هانت شوفي يا اختي جات فنه والله الا عرفتي. بغيت غير فوقاش نصايبهم وقلت حتى نوريهم لكم، وديك الساعات هادي بعدا الالوان غيجيوني جوج ديال انا، واخا باقا ما خديتش الناموسيه لولدي، المهم دايرة ليه غير الحاف عادي، هذا ولدي الصغير، اما الكبير راكم غادي تكونوا شفتوا في الفيديوهات الناموسيه ديالو. المهم اختي هادي الثانية، هادي اختي الثالثة براعت اختي وليداتي مخدات، وغير ب10 دراهم، كل 10 دراهم كتعطيني جوج ديال المخدات. حتى هادي ها نتوما بالسلسلة، ها نتوما اللي يعني تستعمليها بغيتي اختي ديريها هكا وتحطيها في شي بلاصة. ها نتوما شتي هادو فيهم هاد الجهة ال simple حتى هي في الباج، ولا كيعجبني بصراحة هاد اللون كيريح العين والله، كتشوفي فيه احسن من داك الزراق. واخا ولدي عزيز عليه الزراق والشيبي، حاولت نبعدو شوية على حيت هو باقي صغير. وفي هاد الجهة الاخرى هاد الفاص هذا فيه هاد النقيطات حتى هو الا نقسمو فحال هكا، وغندير ليه السلسلة، نديرها ليه واقيلا من هاد الجهة الصغيرة باش ما يبقاش العيب، غنديرها ليه من لهنايا فين تدخل المخدة، غنديرها ليه فحال هكا. وتا هي جاتني قاد. هادي هي الحاجة اللي طحت فيها بصراحة زوينة اختي. راه انايا يا اختي هانتي شتي، وكتجي الخديه بحال هكا. ولا بغيت نديرها على الجهة الاخرى، الا بغيت نديرها على هذا الفاصل الاخر، هانتو شتي مازال غادي نخيطهم وغادي يجيو كيحمقوا غزالين. اسمحوا لي اختي رانا مريضه ما عارفاش اش كنقول. ما عارفاش اش تنقول. هانتي اختي ها الاخرى عاوتاني. عرفتوا يا البنات راه الجودة ديالهم فنه فنه فنه. وقيلا التليفون ياك ما عواج ولا كتبان لكم الصورة عوجه ولا انا اللي، المهم غير قبلوا عليا راني غبرت عليكم. عرفتوا قلت لكم البنات الثوب ديالهم وفني، شوف غزالين الثوب ديالهم. حتى هذا غادي نديرو حتى هو بحال هكا، بغيت نزيدو بحال هذا حيت في الابيض، بغيت نزيدو ندير ليه الغش نعمرو حتى هو باللاوط ونخليهم مخدات ونغشيهم من برا بهذا. فهمتوني ياك البنات؟ هذا وهذا وهذا غادي نديرهم غشيان يعني من الداخل، هما اللي غادي نعمر باللاواط ثلاثة. بغيت نزيد هذا الرابع حتى هو نزيدو، بغيت نديرو من برا بحال هادو نديرهم. المهم اختي حتى هو اللون ديالو الحمد لله حتى هو زوين. ايوا اختي كي جاكم. وقلت لكم بالنسبة للسلاسل يا اختي مال هاد الساشيه حتى هي. بالنسبة للسلاسل هما خديتهم، ما عرفتش انايا بصراحة خديت الكحل حيت لقيت عند السيد داكشي اللي عنده خديته على حسب القياس. خديت هذا اللي طوالين وهادو اللي قصارين. هذه اللي قصيرة نديرها في هادو ديال اللاواط، يعني غادي غير الجهد اللي غادي ندخل فيه يديا، الجهد اللي غادي ندخل يدي باش ندخل لاواط وصافي. وهادو يمكن نقدر نقسم منهم، المهم هي الخياطة غادي تعرف شنو غادي دير ليا وصافي. اختي كانوا هادو هما المشتريات ديالي من البال اللي عجبوني. اختي انا دائما حاجة ديالي ما كناخذها حتى كنكون مقتنعة بها وكتعجبني اختي، واخا تكون من البال ورخيصه. مالو اختي ما خلصناش بالفلوس، ايوا راه 10 دراهم، 20 درهم، 30 درهم، 40 درهم، الله اكبر، 50 درهم. اويلي، 1 2 3 4 5 6 7، يعني 70 درهم. 70 درهم تبرعت بها بالمخاد. اختي ماشي زوينة هذه؟ ايوا اختي وصلتي حتى لهنايا، ما تنسينيش اختي من like، ما تنسايش تفعلي الجرس وتخلي لي بصيمه زوينة وقليب زوين بحال قليبك، باش اي حاجة حطيتها توصلكم ونستافدوا من بعضياتنا، من افكار وحيال واي حاجة اختي كنستافدوا منها. كما حتى انا كندخل اليوتيوب وكنقلب وكنستافد بزاف، راه هاد اليوتيوب والله الا كنستافدوا منه بزاف الحوايج، لا من ناحية الطبخ، لا من ناحية الدار، لا من ناحية الحوايج، بزاف الحوايج كنتلفوا بان في الاختيار ديالها ولا في هذا، وكندخلوا اليوتيوب اختي وكنقلبوا عليها. ايوا المهم هادو هما المشتريات اختي ديالي ديال اليوم، اللي كنوجد ليهم البيت وليداتي. نتمنى يعجبوكم. ما عرفتش هذا الفيديو كيفاش غادي نحطو، واش في الاول ولا في الاخر. المهم ما بغيتش هكا نمونطي، قلت نهضر عادي.